سلام، مرحبا بكم معايا في فيديو تجهيزات العرس. بغيت نشارك معاكم في هذا الفيديو اخر التجهيزات اللي قمت بها قبل العرس. اول حاجة درناها من بعد ما حددنا la date، روحنا خيرنا الصاله اللي تساعدنا، وكانت هذه هي الصاله اللي خيرناها. الصاله تروحي تخيريها على البكري على حساب ال prix اللي يساعدك وعدد المعازيم اللي عندك، باه من بعد ما تنغمنيش. ثاني جولة درتها روحت خيرت la robe، يعني في la robe ما درتش بزاف، روحت عند هذا بوتيك رفيده عنده les robes blanches كما راكم تشوفوا بزاف وشابين بزاف، داير بزاف ملابس تاع الاعراس، بصح انا كان خاصني la robe ما خيرتهاش من عنده، خيرت هذه. هذه هي la robe اللي خيرتها، كان خاصني روب تكون شوية مسطوره، خيرتها من عند coiffeuse مشهورة تكونوا تعرفوها، coiffeuse بابا علي، نحط لكم الرابط تاعها تحت في صندوق الوصف. هي اللي خدمت عندها شعري، خدمت عندها الماكياج، جبت من عندها الشدة، خدمت لي خدمة ما شاء الله ودارت لي prix شباب وساعدتني ووقفت معايا نهار العرس، خرجت معايا للصاله، خدمت لي خدمة شابه ما شاء الله. ثاني تحضير بدينا صاي من بعد ما قربت la date شرينا صوالح تاع كاطو وبدينا في تجهيز الحلويات. surtout الا كان ما عندكش لي يعاونك في الكاطو، انا بعدا كيما الكاطو درت حوالتي غير انا والام تاعي واختي، خدمناه في الدار وحدنا، ما شرينا ما كوموندينا، ما خدمنا وحدنا، قعدنا كل نهار نخدمو شوية، درنا واحد 5 ايام ولا كنا مكملين فيها كامل الكاطو، خدمنا 200 حبه من كل موديل. هادو هما les boîtes اللي خيرتهم واللي درت فيهم الكاطو. الصراحة البنات ما خيرتش les boîtes من هذوك الغاليين، high classe تشريها ب 20 mille ولا مش عارفه انا 30 mille، ومن بعد تلقاي غراوين قايسينها في الارض، لا على خسارة. شريت هادو رخاص وقيله 1500 ولا 2000 وعرسي فات والحمد لله. وكانوا هادو توزيعات خدمتهم باش نقسمهم على الولاد الصغار على البنات. البنات خدمت لهم poupée كما راكم تشوفوا، درت داخل حلوة ودراجي ونسافه، والولاد درت لهم بالون ودرت نفس الخدمة كما درت البنات. كانوا ثاني هادو الحاشيات خدمتهم في الدار قبل بشهرين وقيله ولا شهرين وشي، خدمتهم في الدار باش كي نطبق القش نزوق بهم القش. لقيتهم ينباعوا عند اللي يبيعوا صوالح الخياطة 12 mille للحبه، اما لا شريت وحده تاع حاشية وخدمتهم وحدي في الدار، حاشية وحده خدمت لي بزاف، خدمت القش، درت في الفراش، درت في الماعن اللي كنت دايتهم، يعني خيرات الله خير من اللي ظليت تشريها ب 12 mille غالية و 12 mille للوحدة قلت لك قالوا لي، وخدمتهم وحدي في الدار وخرجوا لي ما شاء الله خير من اللي نظل نشري فيهم بالغلا. وهذو الصوالح تخدميهم على البكري خاطر ليا ما تتوالى ما يقدكش الوقت ليهم. وهذه كانت هذه la valise التالي اللي كانت باقيت لي باه نلمها، كانت باقية واحد شوية تاع الخرده درتها هنا. تقولوا لي ماكش منظمة الصوالح ولا صاي هادو الصوالح ولا اللي كانوا باقيين لي. وال valise التالية اللي كانت باقيت لي كما راكم تشوفوني دايرة فيها ال plaque، دايرة فيها المراية، دايرة فيها les boîtes، هذاك الطبسين، دايرة فيها الحداد، هذيك تاع les épices، هادو القوابس منا السلة، صوالح التفتف التالي اللي بقالي درتها في هذه la valise. وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو تاع نهار اليوم، نتمنى يكون عجبكم. واي وحده راهي مقبله على زواج نقول لها ربي يسهل لك ويبارك لك، وما تكلفوش على روحكم البنات، ديروا حاجة بسيطة على حسابكم، كلش فايت نهار فايت، الناس غادي غير يخرجوا من عندك كلش ينسوك وحاجه تنسي في حاجة. كانت هذه الفاليزه التالية درت فيها كادويه تاع اهل العريس، ودرت فيها زوج سيكان كانوا باقيين.